الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حديثي معكم في هذه الصوتية ينحصر في نقطتين مهمتين. الأولى ما تعلق بهذا الهاشتاج الأخير، وهو هاشتاج المتسخطين، أقصد قولهم مانيش راضي. أما النقطة الثانية فهي متعلقة ببعض الملمعين لهذا الهاشتاج. لا أتكلم عن رؤوس الفساد والفتن الذين أظهروا تبنيهم لهذا الهاشتاج المغرض، وإنما أتكلم عن قوم هم بين أظهرنا قد روجوا لهذا الهاشتاج بطريقة خفية ماكرة لم يتفطن لها كثير من الناس. أولا، هذا الهاشتاج لو تبحث في أسبابه ودوافعه فلن تجد شيئا وقع في هذه الأيام ربما كان سببا في انتشار هذا الهاشتاج. عادة إخواني الكرام، يحدث شيء في المجتمع أو الدولة تقدم على أمر، ربما يكون في الناس من يرفض هذا الأمر فيحدثون بلبلة وإنكارا لهذا الفعل. لذلك إذا نظرنا في هذه الأيام الأخيرة أو الأشهر الأخيرة لم يكن شيء من هذا القبيل. فالسؤال: كيف ولماذا انتشر هذا الهاشتاج؟ سأجيب عنه لاحقا وبالأدلة، لأننا في الأخير، وأتكلم عن نفسي، لست مقلدا لأحد. فعندما أقول بأن هذا الهاشتاج يقف خلفه أصحاب الفتن لا سيما خارج البلاد فسأتكلم بالدليل وليس تقليدا لأحد، مع أننا نثق في الجهات الوصية وفي ولاة أمورنا، لكن أحب أن أتكلم دائما في هذه القضايا بالدليل والبرهان، والله المستعان. لكن حتى نفهم هذه القضية لابد من تأخيرها، يعني نبدأ بالنقطة الثانية حتى نفهم النقطة الأولى، وهي الحديث عن جماعة من الجزائريين يعيشون معنا في هذا الوطن. من أعظم أوصافهم الجبن. لا تنتظر منه أن يخرج علانية ويتكلم وينتقد ويطالب بأهدافه الخفية التي سطرها هو وأصحابه. لا تنتظر الآن واحد من جماعة هذه مانيش راضي الآن في الجزائر يخرج، هو معروف كذا، ويقول أريد إسقاط النظام، أريد تغيير الحكم، أريد فعل كذا، أريد إتمام الحراك. لا تنتظر هذا، فالقوم جبناء ليراهم في الخارج، لولا أنهم بعيدون لما تجرأوا كل هذه الجرأة. ولا أجد أفضل من يوسف عبد السميع لأتخذه نموذجا في هذه القضية. استمع أخي الكريم إلى كلامه وإلى طريقته في تمرير هذا الهاشتاج. استمع إليه وسوف أرجع لأعلق عليه إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راضي ولا مو راضي؟ خصك تفهم بأنه الإسلام هو دين الدولة، وفي إسلامنا هذا كاين شيء اسمه منكر وتغيير منكر. وفي الإسلام ذاته قال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. حبك تفهم بأنه هذا الذي يقول أنا مانيش راضي لأنه رأى منكرا وأراد تغييره، أو المسؤول يطلب من المسؤول أن يغير هذا المنكر. أو مش معناتك يقول لك مانيش راضي معناتها ما يحبش البلاد، لأنك أنت لا تفرق بين البلد كأرض وبين المنظومة كمسؤول، لازم تفرق بين هذا. ما في أحد هذا من اللي يقول أنا مانيش راضي ما يحبش البلاد، لأنه هذه البلاد لو تعرضت للأذى لسقيناها بدمائنا. هذا اللي يقول لك مانيش راضي يسقيها بدمائه، هذا اللي يقول لك مانيش راضي يفديها بماله، باش تكون في الصورة. كل من عرف حقيقة هذا الرجل لن يستغرب موقفه هذا. كلما تعرضت البلاد وتعرض العباد للمخاطر والحملات الماكرة كلما تجد هؤلاء في صف المفسدين. عبد السميع يعرف جيدا أنه في بلاد الجزائر لن يجرؤ على البوح بأسرار هذه الحملة، وإنما مارس وظيفته الآن التي كلف نفسه بها أو كلف بها، واجتهد في تلميع هذا الهاشتاج. يصور القضية وكأن الشعب شعبا مغلوبا تضايق من الحالة التي يعيشها، فأنشأ هذا الهاشتاج. يريد فقط أشياء من الدولة. هذا ما في الأمر، أمر سهل جدا
بل اعتبر هذا من تغيير المنكر. ماذا فعل هؤلاء أصحاب هذا الهاشتاج؟ لم يفعلوا شيئا، أرادوا الخير لبلادهم. نعم، هكذا عبد السميع اختصر القضية وما فيها. يا عبد السميع، لماذا لم تعلن عن أهداف هذا الهاشتاج؟ ولماذا لم تؤيد من قام على هذا الهاشتاج وهم أهل الفساد والفتن لا سيما خارج البلاد؟ لنستمع إلى تقرير بعض قنوات أهل الفساد وهي قناة المغاربية. استمعوا إلى كلام المذيع ثم ستجد في نفسك أمرا غريبا وتقول وكأن عبد السميع حفظ تقرير هذه القناة وأعاده على الجزائريين. استمع وفقك الله. والإعلام الجزائري أيضا، أو أنهم أيضا مرتبطون بأجهزة استخبارات أجنبية في عواصم عدة. شخصيا لما أقرأ هذا، وحتى لو استغل هاشتاغهم من قبل جهات أخرى معلومة، فلا يمكن أن نشيطن جزائريين بمجرد أن عبروا عن آرائهم وأفكارهم ووجهات نظرهم بعدم الرضا. لما كتبوا مانيش راضي كما أشاروا وكتبوا، فالذي يقول مانيش راضي حسب ما نشوف أنا وآخرين يعني أنهم يحبون بلدهم، ولذلك لا يرضون ما هو صاير الآن، ولذا فهم ينشدون الخير لبلدهم ناهيك عن التقدم والازدهار والتنمية. وأنا أذكر منذ شهور حتى أن الله المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عبد السميع ظهر أنه من الحفاظ لدروس قناة المغاربية، ولا عجب، فهي قناتهم المفضلة. بنفس الكلمات وبنفس العبارات والمعاني أعاد علينا عبد السميع درس المغاربية. وش فيها؟ وش كاين؟ ولماذا تنكرون على حملة مانيش راضي؟ هم جزائريون في الأخير ويحبون الخير للبلاد. هكذا يا عبد السميع. طيب، إذا كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم، وأنا أظنها الثانية، فأنت تدري. ولنفرض أنك لا تدري، الذي أريده منك الآن بعد أن تقف على ما سأنقله أن تخرج وتتبرأ من حركة رشاد ومن زعيمها الإرهابي العربي زيطوط، الذي صرح واعترف بحقيقة الهاشتاج ومن هو القائم عليه ومن كان سببا في انتشاره. استمع إلى العربي زيطوط وهو يتحدث عن حقيقة هذا الهاشتاج. عصابة الإجرام خايفة من ما رانيش راضي، أنا نحب بلادي لكن ما رانيش راضي. خرج هذا الهاشتاج، وعندما خرج هذا الهاشتاج وإحنا الآن متيقنين وعارفين شكون اللي خرج هذا الهاشتاج وهم حراكيين في الداخل. العصابات خرجت وراحت تخرج في ناس ويقولوا هذا الهاشتاج خرجوه كوهين تاع إسرائيل، هذا أتباعكم وأذنابكم نفس الطريق. فيقوا وانتبهوا، لأن راه ما بقاش كثير، لم يبقى الكثير. بعد الاستماع لكلام العربي زيطوط يظهر جليا لكل سامع أن عبد السميع مارس الخداع في كلامه، وأن هذه الحملة الغرض منها وإنشاء حراك آخر، لأنهم في الحراك الأول خابت مساعيهم ولم يتحقق الهدف الذي سعوا من أجله. بفضل الله تعالى سبحانه وتعالى الذي سخر لهذه البلاد رجال أبطلوا مكائد القوم، الآن حابين فوضى وفتن أخرى ليتحقق هدفهم الأول، ولن يكون هذا بإذن الله تعالى. مش قضية العربي فقط زيطوط، وإنما أقوال أخرى لأصحاب الفتن المعروفين سأنقلها ليتأكد الغافل، ولنقيم الحجة على عبد السميع ولنظهره أمام الناس بأنه من دعاة الفتن والفساد والتحريض، وهو يعلم جيدا حقيقة هذا الهاشتاج. سأنقل شيئا من كلام المغرضين حتى لا أطيل على السامع. أولهم أنور مالك، الكل يعرف توجه هذا الرجل. ثاني هشام عبود وهو معروف كذلك. وثالثهم سقلاب، والقاسم المشترك بينهم أنهم يعيشون خارج البلاد. وأختم بنقل رابع، وسأضع الصوتيات على التوالي وبهذا الترتيب. أختم قلت هذه النقولات بكلام لمفتون من المفتونين وواحد من أعداء البلاد، وهو التكفيري القديم الفزازي المعروف. استمع إليهم وركز في كلامهم، لا سيما كلام الفزازي الأخير، وانظر إليهم كيف علقوا آمالهم بهذا الهاشتاج الذي سهل من خطره يوسف عبد السميع. شن جزائريون حملة مانيش راضي،
وهي الحقيقة. الشعب الجزائري شعب يعاني الأمرين: يعاني من استبداد، يعاني من ظلم، يعاني من احتقار. الشعب الجزائري الذي خرج في حراك تاريخي سلمي كان أمله أن يبني دولة حقيقية تكون الحضن الدافئ، تكون هي الأم التي تحضن أبنائها. تحولت إلى غمة يعني تطارد أبنائها، تحولت إلى سجن حوله هؤلاء. تكلمنا البارح على حملة أنا مانيش راضي، قلنا يعني باش يكون فيه تنسيق ما بين الإخوان اللي في الداخل واللي في الخارج، باش يكون فيه تنسيق ما بين الإخوان اللي في الداخل واللي في الخارج. هذه الخطرة الحراك ما يتسرقش، ثورة الشعب ما تتسرقش. طبعا الشيات دائما شغل يحب يقلب الحقائق ويتلاعب بالالفاظ. شوف الشبيبه داروا هاشتاغ تاع مانيش راضي، كل واحد يذكر اسم الولايه تاعو. خرجوا لهم ازلام النظام والذباب، قال لك انا راني مع بلادي، داروا هاشتاغ شغل راني مع بلادي. علاش هذو لي جان هذوم اللي ماهمش راضيين على الوضع تاع البلاد، راهم كونتر بلادهم؟ علاش؟ بكل حال هذا هو الوضع. لذا هناك جزائريون يقولون ولم لا نحن ايضا؟ أولئك أفلحوا هناك وانتصروا على الطاغية، ولم لا ننتصر نحن أيضا على الطاغية؟ وإذا لا بد من البذور الأولى. البذرة الأولى هي ما احناش راضيين في محاولة لإحياء المظاهرات المليونية في شوارع الجزائر في كل المدن الجزائرية. ما احناش راضيين. طبعا هي كلمة تلخص الكثير، تلخص كل شيء. هل رأيت وتأكدت يا عبد السميع بأن حبل الكذب قصير؟ هل هؤلاء ان قصدتهم بكلامك حول الهاشتاج وأنهم يريدون الخير للبلاد؟ حتى الفزازي يريد الخير للجزائر. ها قد ظهرت نواياهم بكل وضوح بأنهم يريدون شيئا آخر. إذا كان هؤلاء تعتقد أنهم بريئون من هذه التهم، تهم الإرهاب والفساد، فاخرج ودافع عنهم بكل جرأة وشجاعة، وأن لك ذلك. أنت ما تعرفش الشجاعة ولا تعرف الجرأة في ذات الله. تمتدح يا عبد السميع أنت وجماعتك عبد العزيز الطريفي والراشد والعلوان وغيرهم من دعاة الفتن، وتقولون أنهم قالوا كلمة الحق فسجنوا من أجلها. وكذلك بن لادن والزرقاوي وغيرهم من دعاة الإرهاب ومن المفسدين، تفتخرون بما قدموه من أجل كلمة الحق. قدموا من أجل كلمة الحق دماءهم وأرواحهم. لماذا لا تقتدي بهؤلاء؟ قعد لي في سيارتك بطبيعة الحال لما كما نقول نحن يفرغ لك السوق. حتى هذه الكلمات وهذا المباشر تترك لوقت فراغك. المحل ماشي، تجارتك ماشية، سيارتك، أهلك، بيتك، وقتك الله يبارك. لو كان عندك مثال سلعة تنزلها أو تروح تشريها ما تديرش مباشر وما تتكلمش، تخلي الوقت فراغ. بل حتى المباشر اللي راك تدير فيه يوميا راك تديره في المحل تاعك، تخدع الناس وتخدع الشباب الناشئ. ما تفعله الآن يا عبد السميع فعله شيخك قديما علي بالحاج وعباس المداني. قعدوا أحياء على وجه الأرض، قعدوا مع أهليهم وفي بيوتهم، لكن الشباب هم اللي طلعوا الجبال، واللي جاوا بعدهم كذلك هم اللي راحوا لسوريا والعراق وضيعوا حياتهم وضيعوا أهلهم بمثل هذا التحريض. أنت لا تقوى على قول كلمة الحق يا عبد السميع. أنت تتجرأ فقط على إخوانك الضعفاء المداخلة. إذا لقي العدو فثعلب وعلى الأقارب شبه ليث ضيغمي. هذا هو حالك يا عبد السميع. الآن تخشى أن تسجن. قول كلمة الحق وقول بأن الهاشتاج هو هاشتاج حراكي، وأنا أتبنى ما قاله زيطوط وأنور مالك وهشام عبود. لا تتلاعب ولا تتلون، قل كلمة الحق. على كل حال مثلك مثل كثير من أئمة المساجد ومن الدعاة ممن يعرفون أنفسهم، أين هم الآن؟ لا يقولون كلمة الحق في هذه الجماعات وفي هذه الحركات وفي هذه الحملات التي تقام ضد بلادهم. أفضلهم يقول كلمة على مضض، كلمة عابرة، لكن لا يذكر الأسماء.
أروني الآن من هؤلاء اللي صدعوا رؤوسنا بالمداخل وجماعة الجرح والتعديل والسلفيين وما تركوا حتى واحد. انظروا في حالهم الآن، ولا واحد يذكر زيطوط، ولا واحد يفصل للأمة، ولا واحد يذكر للمصلين ويذكر للعامة حقيقة هذه الحملات وحقيقة هؤلاء. شفت الآن لماذا تكرهون السلفيين؟ شفت الآن لماذا تعادون من تصفونهم ظلما بالمداخلة؟ هؤلاء يحبون هذه البلاد ويسعون جميعا للحفاظ على أمنها وأمانها وبدون مقابل، وأنتم تعرفون هذا جيدا. وقد قدموا دماءهم، وكم قتل منهم وقتل بسبب هذه الجماعات وبسبب هذا التحريض. أقول لك يا عبد السميع، نحن لا نتخوف من مثل هذه الحملات هكذا بمجرد تخمينات أو وساوس، بل بأدلة واضحة. ذكرت لك شيئا منها، وأذكر لك وأنقل لك وللسامعين كلاما لأبي قتادة الفلسطيني، مفتي التكفيريين ومفتي الجية ومفتي الجماعات المسلحة في الجزائر، وهو نفسه الذي أفتى بجواز قتل الصبيان والأطفال في بلاد الجزائر، وفتواه معروفة مشهورة، لكن الجيل الناشئ الآن لا يعرفها للأسف الشديد، لأن الآن أكثر الدعاة كثير من هؤلاء الذين يتصدرون في وسائل التواصل ويصعدون المنابر، كثير منهم لا يتحدثون عن هؤلاء المفسدين، وإنما حديثهم فقط عن إخوانهم السلفيين. انظروا هل تجد فيهم من يذكر هؤلاء. استمع لأبي قتادة الفلسطيني المجرم كيف ينظر وكيف يخطط وكيف يذكر لأتباعه طريقة اختراق مثل هذه المظاهرات وهذا الحراك. استمعوا لتدركوا جيدا بأن تخوف السلفيين مبني على أدلة ومرتكز على حقائق وواقع، وهم أهل التجربة والخبرة في هذا الميدان، لذلك يكثر الكلام فيهم والتحذير منهم. يقول السائل فضيلة الشيخ، أريد أن أسألكم عن كيفية التعامل مع المظاهرات في الجزائر، مع العلم أن المتظاهرين يقولون رفع الشعارات أو الهتافات الإسلامية ولا يفكرون بما في تحكيم الشريعة الإسلامية، بل يطالبون بتحسين الأوضاع المعيشية فقط. أعتذر عن خروج عن موضوع الدرس، بارك الله فيك. يعني هذا السؤال أنا أعتبره مهم جدا جدا، وهو يحتاج إلى سياسة عظيمة وإلى عقول عظيمة وإلى أناس يفهمون واقع الأمة وكيفية رفع هذه المطالب إلى ما يحقق أمر الله. المطلوب في هذا هو أنه بطريقة عملية من غير تنظير كعالي ذهني، هو أن يدخل المسلمون والشباب المتدين، وهو مع المسلمون قصد الشباب المتدين الواعي، أن يدخل هذه المظاهرات وأن يكسب ثقة الناس وأن يعيش معهم ظروف. وهذا آخر ما أنقله، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.